الخير عليكم. هذا صباح عندنا اليوم زيارة مستشفى الأمراض النفسية والعقلية بإنسكان. خليكم معنا، هذه 6:30 ديال الصباح، ما تمشيوش بعيد، عندنا تحضيرات بزاف بزاف بزاف. صباحكم مبروك. هادو كاملين اللي صيبنا تقريبا صيبنا فيهم 100 بياسه تقريبا او اكثر. المهم هما احنا عيطنا لهم، ومنين نسقنا معاهم هذا قالوا لك راه كاين تقريبا 80 ديال الناس. داو معنا 9، هذه تقريبا 9 قلتولوت، يعني تقريبا سالينا وكلشي هو هذاك. بقى لينا غير شي حاجه خفيفه حتى من خالتي حتى هي مسكينه معاونانا. والله مسكينه عدوستي مفيقينها مع 7 الصباح من قبل، وخليت عندها كل شيء بحكم انني ساكنه دوزيام ايطاج، يعني ما عنديش كيفاش ندير. هي مع في سفلي وعندها اتساع وهذا، درنا عندها كل شيء في الدار. مسكينه عاوناتنا حتى هي دات معنا اجر. شكرا لها، الله يرحم ليها الوالدين والله يرحم ليها امي متفض النهار، والله يخلي ليها وليداتها اللي هو واحد فيهم ولدي راجلي. المهم هذا هو الفطور. درنا فيه قرصه وبتي بان، خبيزه صغيره فيه عصير سيطره الحليب، فرماجه بيضاء ودانون ياغورت. هذا هو فطور. مهم خليكم معايا، انا نوريكم اش باقيين كيديروا، حيت باقي لهم شي حاجه خفيفه. باقي لنا واحد 5 دقائق ديال الخدمه ونجمعوا هذا في لومبالاج وباش نشدوا الطريق ان شاء الله. ما عندناش الطريق بزاف حيت قريب لينا السبيطار. هادو اللي باقيين ليهم لومبالاج، وتبارك الله هما كرطونات فين حطيناهم، وهذا شاط لينا واحد البتي بانات. هذا ما كان، هادشي اللي بقى لينا. ما تمشيش بعيد، انا غنرجع لكم مازال. شو انا مسكينه كنعاني، مريم مسكينه صيقه، وانا قلت لها وصلت لواحد الحفره وغادي السيده نساتني، وانا نقول لها مريم وقيلا نسيتيني واش انا حسيت بهادشي مشوجه. فينا كلر امونه اش كديري؟ وانا اختي ناقصه شتي كتنضغي؟ لا والله حبيبتي ما تنضغ، لا نهائيا. احنا يلا غادي هادشي كيميل عليا وقالت لك. وكيف العاده انا رجعت لكم ثاني. نتوما عارفيني انني ما تنبانش في لي فيديو ديالي. اليوم من بين اكفس الايام اللي دازو في حياتي. كنت قلت غادي غنمشي وخلاص، وغادي نجي غنكون مرتاحه نفسيا. هاد مرتاحه نفسيا ما عرفتش كيفاش غادي تكون، ولكن للاسف انني ما ارتحيتش نفسيا. جيت متازمه، جيت مريضه نفسيا. انني دوك المنظر اللي شفت، الحمد لله ان كل شيء
داز مزيان، ربي سهل لينا في كل شيء. تعاونوا معنا الناس ماديا ومعنويا، وشكرا للناس اللي تعاونوا معنا بطبيعة الحال. هذه اول حاجة. تاني حاجة اللي هي ملي مشينا بطبيعة الحال ممنوع ان بنادم يصور. غنكون خليت لكم واحد لا فيديو او مقطع، حيت بطبيعة الحال كنعرفوا اننا ممنوع في الاماكن العموميه بحال هكاك. الا لقيتوني كنلعب متوتره، ممنوع ان تصور، رغم ان تبارك الله كيف قلت عليهم الدنيا نقيه وكاينين لي فام د ميناج وهذا وكلشي هما نقيين. مي يا توجور مي، انا دائما كنقول الحاجه وكنحط حداها واحد مي دائما. ولكن هذوك الناس ما محتاجينش فقط ماكله، محتاجين لبس، محتاجين غطاء، محتاجين شحال من حاجه. هذاك اللبس وهذاك الغطاء ما عندهمش. بزاف الناس لقيناهم انهم ناعسين في الارض، بزاف الناس لقيناهم ما لابسين داكشي خفيف. ما كرهتش انني نحط لكم الفيديو، ولكن ما محتاجينش اننا نتابعوا قضائيا. مساكن سي فري يحسن عوانهم، حنا كنا غاديين ولابسين حوايجنا وكل شيء، ما هما ناعسين في الارض، سواء عيالات سواء رجاله سواء كل شيء. اوغوزمون ان كل شيء ما مخلطينش، يعني كاين الجناح ديال البنات بوحدهم او السيدات بوحدهم، والجناح ديال الرجاله بوحدهم. ملي جيت متأزمه نفسيا جلست مع راسي اننا خاصنا نحطو بلانين هذوك الناس اش خاصهم. رغم اننا كاينين بزاف الناس ما غيكونوش عندهم فلوس انهم باش يعاونوا، حنا ما محتاجينش فلوس، حنا محتاجين ان الناس يعاونونا بحوايج. نعاود نقولها، حوايج يعني ملابس مستعمله. عندك في البلاكار حوايج اكثر من العام دار عليهم العام ما لبسناهمش، غنجبدهم غنطويهم، سواء ديال العيالات سواء ديال الرجاله سواء ديال الدراري الصغار، سواء بيجامات، تريكوات الصوفا، جاكيطات، قبيات، صوفيطات، تقاشر، صبابط، سبرديلات، صنادل البانطوفات، صنادل الميكا، اي حاجه فاطي، اي حاجه طيح لك على بالك انها انت كتقول ما غاديش تستعملها، ما غاديش يحتاجها، غير يحتاجوا هذوك الناس. اي حاجه عندك انت تافهه في الدار يقدروا داك الناس يحتاجوها. واحد الصباط انت ما لبستيش اكثر من عام، حطو اكوتي، جمعوه في واحد الكرتونه. هاد الرساله بغيتك انك توصلها لصحابك، خوتك. ملي تجلس في القهوه قولها لصحابك، ملي تمشي للخدمه قولها لصحابك، ملي تمشي للمدرسه قوليها لصحاباتك، ملي تهزي الواتساب قوليها للناس اللي دايرين بيك. شاركي معاهم هاد الحاجه، شاركوا معاهم. لما الا مشات للسوق تقولها للناس. حنا ما محتاجينش حوايج جدادين، حنا ما بغيناش حوايج جدادين، حنا محتاجين حوايج مستعمله. كنتي في اكادير حنا مستعدين اننا نديبلاصاو حتى لعندك وناخذوا الحوايج. حنا غنطويوهم، حنا غنصبنوهم، نشفوهم، نحددوهم، ونختاروا منهم ديال الصغار وديال الكبار، الصبابط بوحدهم، ديال الدراري الصغار بوحدهم. الكبار غادي يمشيو المستشفى ديال المرضى العصبيه والعقليه اللي في انزكان، غنيه عن التعريف. ديال الصغار غيمشيو لدار الايتام. لاشين ديالتي نتوما عارفينها، كنحط فيها كلشي، الشاده والفاده. انا محتاجه لعائلتي الصغيره دابا والكبيره اللي هما نتوما. عائلتي الصغيره حاولت نتواصل معاهم، خليت لهم ميساجات، الحمد لله انهم تلقيت من عندهم انهم غيدعموني. مي دابا انا واقفه على عائلتي الكبيره. عائلتي الكبيره هي الناس اللي عندي في اليوتيوب، اللي عندي تقريبا 2000 واحد تقريبا 5% اللي تنعرف فيهم او اقل. بغيت هذوك الناس اللي تعرفوني غير في اليوتيوب، بغيتهم انهم يتعاونوا معايا،
يدخلوا الانستغرام ديالي، او نقدر نخلي لكم نيميرو ديال التليفون. شوفوا نتوما شنو اللي بسلككم. بغيتوا تخليو ليا كومونتير لتحت انكم بغيتوا تعاونوا اي حاجه. الله يرحم لكم الوالدين. انا دابا كنناشد الناس اللي كيعرفوني واللي ما كيعرفونيش، الناس ديال اكادير، نعاود نقولها، الناس ديال اكادير والنواحي مستعدين اننا نديبلاصاو حتى لعندكم وناخذوا داك الحوايج. الناس ديال خارج اكادير الا قدرتوا انكم تجمعوهم لهم لينا في كرتونه او صاك او ميكا او اي حاجه، تسدوهم وتسكوتشيهم، غنعطيوكم لادريس وتصيفطوهم لينا. بغيتوا تخلصوا عليهم وكان بمتناول ديالكم انكم تخلصوا عليهم هذيك 39 درهم او 49 درهم توصلنا حتى لاكادير، تبارك الله. ما كنتوش مستعدين انكم تخلصوها، حنايا مستعدين اننا نخلصوها، ما عندناش مشكل. حاولت انني نتواصل دابا مع عائلتي الكبيره اللي هما نتوما. شحال هادي وانا كنفكر انني ندير هاد لا فيديو بهاد الجلسه بهاد الطريقه ندوي. حاولت انني نرتب الافكار ديالي، ما قدرتش نرتبهم من شحال هادي. الا شفتوا الفيديو ديال مصطفى السوينغا غادي تحسوا بهادشي. انا بغيتكم تدخلوا عند مصطفى السوينغا تفرجوا في الفيديو ديالو، لان اثر لواحد الدرجه بزاف ان الناس في الجبل كيموتوا. كاينين بزاف متبعاهم في الانستغرام، شكرا لهم بزاف. هذوك هما اللي يستحقوا كلمه انسان او لقب ديال الانسان، حيت الانسانيه ما كتباع ما كتشرى، الانسانيه خاصها تبان. طولت عليكم وقيله في الهضره بزاف، ولكن الله يرحم لكم الوالدين. كناشدكم انكم عاونونا بحوايج، عاونونا كرتونه ديال الحوايج بصاك بجوج كراطن. عندنا جمعنا، ما نكذبش عليكم جمعنا، ولكن ما كافيش، لان في مستشفى الامراض العقليه او النفسيه كاينين اكثر من 120 ديال الناس تماك. يعني 120 ديال الناس راه الا جينا يلبسوا غير لبسه مثلا كل يومين او كل 3 ايام، تصور انها راه كينعسوا بها وكيفيقوا بها كيدوزوا بها لا جورني كاملين. حنا عندنا الحوايج ديال الزنقه ديال السوق ديال الدار ديال كل حاجه عندنا ليها. كانوا عندكم جلالب زيوف اي حاجه ديال الرجاله ديال العيالات كلشي بغيناهم. وديال وخلاص ديال كيف قلت لكم ديال الايتام المتخلى عنهم او المتخلى عنهم حتى هما غنديو لهم الحوايج ديال الدراري الصغار. يا ربي تعودنا في هاد السنه احسن من السنه اللي فاتت. يا ربي ديروا يديكم في بعضياتكم، نعاونوا بعضياتنا، محتاجاكم بزاف والله. ما عمرني ما توقعت انني غنطلب شي واحد بهذا القدر زعما من لو فون ديالي، ولكن كون شفتوا هذاك المنظر حنا راه مقصرين من جهتهم، مقصرين بزاف من جهه هاد الناس. ملي مشينا عند ديك الناس قال لك هنا فين الناس محتاجين صداقه. ما علينا، هذا الفيديو ديالي هنا سالا، نتلاقاو في فيديو جديد. كنتمنى ان هاد لا فيديو تبارطاجيوه مع اكثر عدد ممكن من صحابكم يسمعوا كلمتي. ما عرفتش واش كلمتي غادي تكون غتاثر فيهم، ما انا محتاجه نلمس القلب ديالكم، ما محتاجاش نلمس جيوبكم او نلمس عقلكم، ما محتاجه قلبكم تسمعوني بقلبكم. شكرا لكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. تكون النفسيه ديالتي مرتاحه على هكا، حيت ربي اللي عن بيا والله. ربي حاولت عرفتي البلاصه اللي غنصور فيها حاولت نقادها انني باش نصور فيها. هنايا سالا الفيديو ديالي كان. شكرا ما نقولش لك المتتبعين ديالي، مي شكرا لعائلتي الكبيره، نتوما هما عائلتي الكبيره. شكرا لعائلتي الكبيره ومازال غادي تزيد تكبر ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو جديد، في عمل خيري جديد، او في اي فيديو كيف ما كان جديد. كنبغيكم كيف العاده بزاف، وما تنساوش تابعوني وتبارطاجيو لا فيديو ديالي مع عائلتكم اللي غيعاونوني واللي ما يعاونيش، حيت تقدر تكون انت السبب في انه واحد يوصل لينا. دير اجر باش ربي اي خير درتي راه كيرجع ليك. نلتقاو في فيديو جديد. السلام عليكم.